زوجات الممثلين السوريين الحقيقيات، برأيك من هي أجمل زوجة؟ الفنان باسل خياط وزوجته ناهد زيدان. الفنان وائل شرف وزوجته خلود الصاوة. الفنان تيم حسن وزوجته وفاء الكيلاني. الفنان محمد خيار الجراح وزوجته السيدة رفيدة إبراهيم باشا. الفنان مصطفى سعد الدين وزوجته تهاني عبود. الفنان سامر المصري وزوجته نيفين عزام. الفنان ميلاد يوسف وزوجته هوري. الممثل عابد فهد وزوجته زينة اليزجي. الفنان مصطفى الخاني الشهير بالنمس وزوجته يارا الجعفري. الفنان أندرياس كاف وزوجته سوسن أبو عفار. الفنان أيمن رضا وزوجته. الفنان أيمن زيدان وزوجته نشوى زايد. الفنان باسم يخور وزوجته رنا الحريري. الفنان جمال سليمان وزوجته رنا سلمان. الفنان جهاد عبدو وزوجته نادية عفاش.
الفنان محمد حداقي وزوجته سيدرا الأتاسي. الفنان دريد لحام وزوجته هلا بيطار. الفنان عباس النوري وزوجته عنود خالد. الفنان غسان مسعود وزوجته. الفنان قيس الشيخ نجيب وزوجته لبنى مشلح. الفنان بسام كوسا وزوجته السيدة ثورة. الفنان مكسيم خليل وزوجته سوسن أشيد. الفنان إياد أبو الشمات وزوجته. الفنان جلال شموط وزوجته الممثلة نظلي الرواس. الفنان ياسر العظمة وزوجته. الفنان تحسين بك وزوجته نتالي. الفنان معتصم النهار وزوجته لين. الفنان حسام الشاه وزوجته. الفنان وائل رمضان وزوجته سلاف فواخرجي. الفنان ماهر صليبي وزوجته الممثلة يارا صبري. الفنان قاسم ملحو وزوجته آمال سعد الدين.